كسر القلب مش بيخلق من الطيبة جبروت، كسر القلب بيخلق وحش جواك انت نفسك تخاف منه وتهابه. اللي كسروك وكسروا بقلبك ما يعرفوش انهم بيقتلوا حبة البراءة اللي جواك. اللي كسروا قلبك بيحولوك لوحش بينهش فيك من جوه وبيتغذى عليك وهم بيتفرجوا. فاوعى اوعى تدي لحد مساحة اكبر من مساحته، واوعى تديله دور مش دوره او تنفخه وتديله حجم مش حجمه. اوعى يحولوك لكائن ما تعرفهوش، واوعى تعيش دور الضحية وانت الكسبان. اللي كسرك خسران، واللي تخلى عنك جبان، واللي سابك وقت احتياجك ما يستاهلش تقول عليه انسان. واعرف يا صاحبي ان انت الخسارة مش الخسران. اللي ما يعرفش قيمتك احرمه من وجودك، اللي ما يعرفش قيمتك احرمه من نظافة قلبك، اللي ما يعرفش قيمتك احرمه من جدعنتك واصلك وسيبه لبكرة لما يعاشر غيرك، ساعتها هيندم عمره كله عليك. اللي يراعيك قراط راعي اتنين، واللي يشتري خاطرك بيع الدنيا علشانه، واللي يحبك ويحترمك حطه تاج على راسك، واللي يختار يخسرك ساعده وانت الكسبان. والله ما تديش لحد فوق حجمه وتقبل بأقل من قيمتك اللي انت عارفها عن نفسك. اللي عايزك بكل تلقائية هيكون مهتم يعمل اللي يرضيك، وهيكون حريص جدا انه ما يأثرش في حقك. خليك ضيف خفيف في حياة اللي حواليك، سيب اللي يسأل عليك يسأل، واللي ينشغل عنك ينشغل، واللي يفضل في حياتك ينور، واللي مش عايز برضو كان منور. ما تفرضش نفسك على حد، خليك ضيف خفيف في حياة اللي حواليك وما تبقاش كتير اللوم والشكوى. ادي فرصة لكل واحد يختار المساحة اللي عايز يبقى فيها في حياتك. انا عدى عليا في حياتي بني ادمين كتير قوي، منهم اللي خرج بلا رجعة، ومنهم اللي علاقتنا بقت من بعيد لبعيد بعد ما كنا قريبين جدا، ومنهم اللي علاقتنا بقت عادية بلا اسباب، ومنهم برضو اللي علاقتنا بقت اقوى بالسنين. بس من كل ده طلعت بملحوظة بقيت مؤمن بيها جدا، وهي اوعى تصدق ان مفيش حد ما بيتغيرش. اوعى. ركز معايا في الكلمتين اللي جايين دول واسمعهم كويس قوي. انت عارف ان كل حد في حياتك بيشوفك وبيقول عليك حاجة مختلفة عن التاني. يعني مثلا حد يقول عليك طيب، وحد يقول عليك لئيم، حد شايفك رخم جدا، وحد تاني شايف دمك خفيف. في ناس بتشوفك قمة الجدعنة، وفي ناس تانية بتشوفك عنوان للندالة. في أصحاب مش بيسألوا إلا لما تسأل، وأصحاب تانية بيسألوا عليك من غير ما تسأل. مهما كان قلبك أبيض وبتحب الخير للناس فأنت شخص شرير عند بعض الناس. مهما كانت تصرفاتك تلقائية وبسيطة فهي تصرفات مقصودة ومدروسة عند بعض الناس برضه. ومهما كانت نيتك سليمة فأنت نيتك سودة عند بعض الناس. ومهما كانت جدعنتك فهي حب للظهور عند بعض الناس. الواقع بيقول إنك مهما ضحيت ومهما حاولت تسعد اللي حواليك في الآخر كل واحد هيشوفك زي ما هو عايز يشوفك. يعني لو اللي قدامك ده ما بيحبكش وجبت له نجمة من السما برضه مش هيحبك، ولو بيحبك وقصرت معاه هيوجد لك 1000 عذر لأنه مؤمن بيك وبيحبك. انت محتاج تقبل ان مش كل الناس هتحب تعرفك على حقيقتك مهما حاولت تبينها. عشان كده ريح دماغك، ما تحاولش مع حد مش حاسس بقيمتك، وما تحاولش تحسن صورتك في عين حد. سيب كل واحد ياخد عنك الصورة اللي تريحه ويبروزها كمان، وتأكد كده ان كل يرى الناس بعين طبعه. انا كل ما قابل حد يقول الناس بتقول انك متغير وان انت مش زي زمان، واسمع في حكاوي ما حصلتش